صباح الخير بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف وغبرت عليكم. عارفه راسي غبرت عليكم مع الخدمه، وكان ولدي الصغير كان في الحجر الصحي لان المدرسة ديالهم كان فيها الناس les positifs. ايوا كما تعرفوا هنا في ايطاليا 10 ايام ديال الحجر الصحي، واخا ما فينا والو، درنا كلنا ال test ما فينا والو، ولكن تيحبسوك 10 ايام. بالحق غير هو حنا كتمشي الخدمة ديالي، لهذا اليوم عاد غنرتاح الحمد لله، غنديه المدرسه. وكما كنت موعداكم، كنت قلت لكم فاش غيبدا ال soldes ان شاء الله غندير لكم فيديوهات اللي غيكونوا غزالين، فلوغات اللي غيكونوا غزالين ان شاء الله. اليوم غندي وغنخرج وغنمشي، باقا ما عارفاش راسي فين غنمشي. بالحق غنخلي لكم مفاجاه، فين ما مشيت غنديكم معايا، غنشوفوا داكشي البلايص اللي غنمشي ليهم. كما تعرفوني، الناس اللي متبعيني غيكونوا عارفيني عز عليا الهميزات، عز عليا البلايص اللي تيكونوا فيهم تيكونوا يعني مختلفين. غنديكم ان شاء الله معايا ونتمنى الفيديو يعجبكم. غنوريكم بعدا شنو لابسه لكم البنات. كما تتشوفوا، بغيت نشارك معكم اللبسه اللي لابسه، عاديه، جينز ديال زارا، غزالين البنات. هادو نديو معايا الخدمه، مريحين في اللبسه ويعني من هذوك les charles، يعني شوية اللي واسعين ماشي مزيرين. كما تتشوفوا، هاد المالية ديال الاوفيس كنت شاريه رخيص هاد المالية بالحق. والتريكو هذا البنات سخون بزاف كما تتشوفوا. ان شاء الله اليوم راه غنمشي ندير shopping. اليوم مقحقحه على ال shopping. ان شاء الله فاش نمشي غنوريكم المشتريات. بالحق المشتريات نخليهم الفيديو اخر باش ما يكونش الفيديو طويل. ايوا نخليكم دابا، ما تنساوش like والاشتراك لدعم القناه. bisou لكم كبير. وفي الاخير قررت نجي ال outlet لان في محلات كثيره. كما تشوفوا، هذا المحل هذا اللي فيه اثمنه جا ناقصه، ومع هاد ال soldes نقصت عاوتاني، اثمنه رائعة رائعه. كما تشوفوا، حوايج sport الناس ديال القطن وصنيدلات ديال الدراري كما تشوفوا ديال الوقت البحر. حطوا داكشي ديال الصيف، حطوا النضيضرات، حطوا الطرابش، حطوا داكشي الفوطات ديال البحر، حاطين كلشي حطوه. وهنا البنات عجبوني هاد الكيسان هادو كما تشوفوا، ان شاء الله غنجي ناخذ منهم. دابا صورتهم وان شاء الله غنجي ناخذ منهم. هادو انا مع تنشرب اتاي بزاف، تنشرب les tisanes، تيعجبني les tazze، تيعجبوني تيحمقوني. شوف الالوان، اللوينات الغزالين فيهم. البنات ما بغيتش نطول لكم الفيديو بزاف، درت لكم هذا الفيديو في هذا المحل، وكاينين فيديوهات اخرين في محلات اخرين، حقاش درت الفيديو غيجيني شي 40 دقيقه، لهذا قسمته. هذا الفيديو الاولاني وان شاء الله غيكون تتمة ديال المحلات الاخرين. الفيديو راه قرب يسالي، تنقول لكم بسلامه وشكرا لكم على الدعم ديالكم. ما تنسونيش بال like والاشتراك. السلام عليكم.